هنا بلف الحرارة اللي هو حساس الحرارة. عندنا هنا هذه الترموستا تاع الحرارة. عندنا هذه ال corps papillon اللي هي الفراشة، عندنا الفراشة. عندنا هذه بلف التبخير، عندها اثنين، هي عندها واحد من هنا وعندها واحد من هنا، زوز بلف تبخير فيها زوز. هذه فيه valve باش ما السيارة ما تسكتش، ما تطفاش. عندنا هنا هذه قلنا الفراشة corps papillon. عندنا هنا هذا حساس نتاع ال kilométrage اللي هو نتاع السرعة. عندنا من هنا هذه collecteur نتاع l'admission نتاع الهواء كله. عندنا هنا البخاخات اللي هما ال injecteur ات، هذوما بخاخات. هذا قلنا بلف التبخير. من هنا عندنا مضخة الماء، عندنا هذه، عندنا مضخة الماء. عندنا من هنا هذه السبتة courroie كلها. هذه ال poulie نتاع ال crank نتاع ال vilebrequin.